صباح الخير عليكم، ان شاء الله تكونوا كامل بخير وانتم تشوفوا في هذا الفيديو. نرحب بالمشتركات اللي دخلوا معنا جدد واللي بقاو ما اشتركوش، نقول لكم اشتركوا في القناه وفعلوا زر الجرس باش تتوصلوا بكل جديد. اليوم راح نخدم معكم خبز الشعير اللي كاين ياسر يحتاجوه في الريجيم تاعهم، منهم مرضى السكري. خبز الشعير هذايا يتخدم بمقادير بسيطه جدا وسهل، مش كما الخبز العادي. هنا واش راح نحتاجو كاس تاع دقيق الشعير، ويكون مطحون كيما هك مليح. كاس دقيق الشعير، شوفوا الشكل تاعو كيفاش يجي داير، كاين اللي ما يعرفوهش. هذا اسمه دقيق الشعير. تروحي للحانوت ولا العشاب تقول له اعطيني دقيق الشعير، يعطيك دقيق بهذا الشكل. كاس دقيق الشعير. راح ندير هنايا ملعقه نتاع زيت، تحبوا هنا زيت زيتون ولا زيت العادي. هذه المقادير راح تخدم لكم خبزه، تقدروا تضاعفوا المقادير. هنايا درت نص كاس تاع ماء يكون دافي، معاه ملعقه صغيره نتاع خميره كيميائيه، وتقدروا تستغنوا خميره الخبز وتقدروا تستغنوا عليها، مع شويه تاع ملح. هنا الخميره تقدروا تستغنوا عليها، هي تعطي شويه خفه للخبز هذاك. نمزجوهم مع بعضهم ونلموا بهم العجينه نتاعنا. هنايا البنات تاخذوا كيله نتاع دقيق الشعير بنصف كيله نتاع ماء، معناتها ندو كاس تاع دقيق الشعير نديروا نصف كاس نتاع ماء. هنا العجينه تاع دقيق الشعير تجي شويه مرخوفه، تجي شويه جاريه، لان دقيق الشعير يشرب الماء اكثر من الدقيق العادي. شوفوا القوام تاعها هنا كما قلت لكم، انا درت كاس دقيق الشعير بنص كاس تاع ماء. هذه راح تخدم لي خبزه واحده، وتقدروا تضاعفوا المقادير. عفوا. هنا شوفوا ماكمش راح تعجنوها، راح تلموها برك، مش راح تطلب منكم كما قلت لكم وقت كبير ولا جهد كبير انك تعجنوها. هنا خليها ترتاح 10 دقائق، نلمها بركه وخليها ترتاح 10 دقائق. ندير الطاجين تاعي يسخن، وبعد هنا راح نفتحوها. شوفوا بعد ما فاتت 10 دقائق راح نفتحها في ورق الزبده. هنايا باش الشكل تاعها يجيني املس، درتها في ورق الزبده. وثاني ورق الزبده راح يساعدني كي نكون نرفع فيها من بعد باش نديرها في الطاجين تاعي. الطاجين لازم ما يكونش مثقب. شوفوا الطاجين يكون املس، والله هذاك الطاجين اللي جيت على الحديد اللي نطيبوا فيه المحاجم. والطاجين تاع الطيب ثاني كيف راح يطيبها بنفس الطريقه، وانما ما يكونش مثقب. شوفوا هنا بعد ما فتحت الخبزه نتاعي تجيكم خبزه متوسطه، نفتحوها عادي. كاين اللي يحبوا يفتحوها بالحلال. هنا السمك كل واحد واش يحب، تحبوا ديروها شويه خشينه، تحبوا ديروها كيما انا رقيقه، انا شتي نديرها رقيقه. شوفوا وهنايا نعدل نسوي الاطراف تاعها، نعدلهم مليح. مش راح تدي معك من 10 دقائق وانت تخدمي فيها. نسوي الاطراف تاعها مليح. شوفوا معايا هنا، وكما قلت لكم تقدروا تضاعفوا المقادير. هنايا نحاول نعدلها الشكل تاعها، ومن فوق تحبوا تفوتوا ليها حاجه خفيفه بالحلال باش تنحوا هذوك الاثار تاع الاصابع. انا خليتهم هنا مش مشكل. شوفوا ها هي وجدت الخبزه نتاعي، من اروع ما يكون وصحي جدا. ننصح به انايا انكم ديروه في وجباتكم، تدخلوه في وجباتكم. شوفوا السمكه هنايا نديرها تطيب على نار متوسطه. عفوا. شوفوا راني درتها هنا في الطاجينه تاعي، ندير طاجين يسخن ونديرها هنا. اذا كانت عندكم شوكه ثقبوها بالشوكه، اذا ما كانش استعملوا الكوردون كما استعملته انايا، ثقبوها هاك تلقائيا باش تتنفس شويه. نخليها طيب ومن بعد نقلبها على الوجه الاخر. هنايا كيما ننسيستي لكم على الثقب هذوك باش تتنفس، ما تجيكمش يابسه، تجيكم طريه. شوفوا هاي هنا كامل ثقبتها. نقلبها طيب على الوجه الاخر. وهنا بعد ما تطيب لي راح نوريكم كيفاش جات معايا في صحن التقديم. صدقوني